تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ديال نهار اليوم، فيديو جديد ان شاء الله اليوم على قناتي البنات. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نتمنىكم البنات تكونوا بخير. وسمحوا لي عرفتي ما مونطيتش لكم الفيديو اللي قبل من هذا. عرفتي البنات، هذا مرضت البارح ودابا نيت باقا مريضه. شوفوها نتوما وجهي كيفاش داير، جاتني الشقيقة البنات وقلبت على الدواء ديالي. تعيط البارح البنات قبل الفطور، قبل السحور، ما لقيتوش وصافي ونعست البنات. ومني فقت ثاني براسي ضرني، فقت براسي ضارني، راه ما فقتش بكري البنات. صافي البنات نضت صليت الظهر ثاني ورجعت لبلاصتي. والله الا البنات دابا كنصورها بزز لا لقيت. المهم البنات غادي نشارك معكم ان شاء الله فطوري، داكشي اللي قسم الله، خليكم معايا. المهم البنات راه درت واحد الشلاضه، راه هانتو ها هو هذاك البطاطا والروز هما مسلوقين، خليتهم كيتسقطروا، وهذا وخيزو وخيار وداكشي راه درتهم في الثلاجة. حكيت خيزو وداك ومطيشه والخيار والبصله وداكشي ودرتهم في الثلاجة. وهنا درت شوية البلبوله البنات كيبغوها ليا ولادي صراحة الله. البارح ما درتهاش ليهم وسولوني قالوا لي ماما علاش ما عطيتيش لينا هذيك الحسوه، ولادي تيقولوا لي الحريره. المهم هي ديال البنات، ومني كندير هذيك الحريره حامضه ما تيشربوهاش. هنا البنات غادا ندير طويجين ديال الفريت والدجاج. المهم عندي البنات، عندي هنا البنات البصله غادي ندير فيها شوية زيت البلدية ونشحرها بزويته بلديه صافي، وشوية زيت الرومية صافي، شوية الملح البنات. الملح ندير شوية البنات حيت غندير الزعفران، غندير الزعفران البنات ما غنديرش الملح بزاف صافي البنات. وغادي نخليها تشحر على خاطرها البنات. انا هذه طريقتي في سميتو ديال الدجاج، ما كنبقاش لا نشرمل لا حتى شي حاجة صافي، كنخلي البصيله تشحر بحال هكا وصافي. غطيح ليا البنات هاد البصيله وغادي نزيد عليها الدجاج، غادي نزيد التوابل والربع صافي البنات بحال هكا. المهم البنات انايا كنقي البطاطا، كنقي البطاطا دابا البنات. راه كنمونطي معكم، عندنا الشتا خيط من السما البنات تبارك الله، اللهم طالينا على قد نفع، وكاين الرعد والبرق. المهم البنات دابا راه كنمونطي معكم الفيديو، والله الا 7 قلت ولد ديال الصباح البنات. المهم كي قلت لكم البنات كنقطع البطاطا، غادي ندير الفريت ان شاء الله صافي. كنخلط تما طاجين باش ما يتحرقش. باقي البنات حنا عندنا الشتا كتصب، اللي صبات عنده الشتا البنات صباح الجمعة يقولها لي عافاكم في les commentaires، الله يرحمنا يا رب. المهم كيف ما كتشوفوا البنات كنقطع البطاطا تما، وانا جبت واحد الدريسات كبار ديال الثومه غادا نقيهم وغادا نحكهم صافي بحال هكذا، وخا نخلطهم مع ديك البصيله حتى يتشحروا البنات تما صافي. ومسحت البوطاجي وزدت الدجاج، زدت الدجاج البنات يتشحر مع البصله، درت واحد طويمه الزعفران والربيع صافي والبزار والسكينجبير والخرقوم. هنا شوية راس الحانوت البنات فيه قعقله وبسيبيسه، داكشي ديال سميتو ديال الدجاج، توابل الدجاج. المهم هنايا كنخلط، درت شوية د الماء والماء سخون وكنخلط باش ما يتحرقش ليا البنات صافي. سديت عليه وخليته كيطيب البنات صافي. هنايا البنات دزت كنقلي الفريت، دزت البنات هنا كنقلي الفريت، وهنا البنات كنطحن العصير. كنستغل الوقت البنات، ايد هنا وايد هنا وايد هنا. هذه الكمية اللي خرجت ليا البنات، كنستغل الوقت البنات، ما يمكنش نبقى نتسنى طاجين حتى يطيب اللي ندوز حاجة اخرى. هنا البنات عندي خيزو والخيار ومطيشه والبصله صافي، وهذا والبطاطا والروز مسلوقين. وهنا عندي الخس شديته رقدته في شوية ديال الخل والماء وصافي ونشفته صافي، وكنقطعوه هنايا صغير صافي. وكنزيدو البنات فوق الشلاضه. ضروري البنات كنمسح plan de travail ديالي باش نخدم مرتاحة صافي. كدرت شوية البزار، شوية الملحة، شوية الكمون، شوية زيت البلدية، ودرت شوية ديال الزيت تاع الطون والطون صافي البنات. هنا درت جوج معالق ديال المايونيز صافي، وكنخلط البنات. هذاك خيزو محكوك، شفتوا راه تيبان داكشي زوين البنات، دوك الالوان تيبانو زوينين كيشهيو. صافي سديت البنات الطاجين، شوفوا كي جا معسل البنات. ها انتوا شفتوه كي قالت واحد السيدة البنات، هاك امك هاك باك. ها انتوا شوفوا البنات، ها معسل وهالفريت. هذه البنات السويله جابها ايوب، قال لك تشهاها. هذه الشلاضه البنات، شوف هذه البلبوله شوف كتجي البنات واعرة. ها شوف صافي جاب ايوب parisienne البنات، باقا عندي المخمار وصافي البنات، والعصير واتاي. والله يجعل شي بركة البنات. بصحة فطوركم، بصحتكم البنات، بصحة فطوركم، وقبلوا عليا البنات. وكنتمنى ال vlog ديال اليوم يعجبكم، كنتمنى الروتين ديال ما تدوش عليا البنات، قبلوا عليا البنات. وكنتمنى الروتين ديال اليوم ديال رمضان يعجبكم، وبسلامه عليكم البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنسونيش البنات عافاكم partage ولايكاتكم، الله يسهل عليكم عافاكم، راه طايحين عندي السوايع بزاف، الله يسهل عليكم شجعوني. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. والله مريضه البنات وصورت معاكم، الله يعاونكم البنات.